بيتزا الفراخ الهشة بأحلى عجينة على الإطلاق، ومقادير العجينة دي أكيد هتعتمديها عندك لأنها من ألذ عجائن البيتزا حرفيا. معايا نص كيلو دقيق منخول، عليهم 3 معالق كبار لبن بودر، ومعلقة كبيرة بيكنج باودر، وربع معلقة ملح، ومعلقة كبيرة سكر، وكوباية زبادي، ومعلقة صغيرة زعتر، ومعلقة ونص كبار خميرة. والسر المرة دي في العجينة النشا، معايا 3 معالق كبار نشا. مش قادرة اقول لكم النشا خلى العجينة كأنها سفنجة. وكمان معايا ربع كوباية زيت زيتون، ومعايا كوباية كاملة مية دافية للعجين. هنحط الكلام ده كله في العجان او على ايدينا عادي ما عدا المية والزيت. تمام. وهقلب كل المكونات ده كويس جدا لحد ما يختلطوا تماما، وهبدأ اضيف شوية مية علشان العجينة تبدأ تلم معايا. تمام كده. دلوقتي هضيف الزبادي ومستمرية في العجن. هشوف العجينة محتاجة مية ولا خلاص كده. طبعا لقيتها محتاجة لسه شوية مية. المية بننزلها يا جماعة بالتدريج مش مرة واحدة. هي بالظبط كده اخدت مني حوالي كوباية الا ربع مية. تمام كده. شايفين كده العجينة بتلزق، هتحس انها لسه بتلزق معاكي. هضيف دلوقتي الزيت، هتلاحظوا الملمس اختلف تماما. تمام كده. هتاخد معايا عجن حوالي 10 دقايق في العجان، اما لو على ايديكي مش اقل من ربع ساعة. تمام كده. هجيب الطبق بتاع الدقيق واشيلها فيها تختمر لمدة نص ساعة. دلوقتي هنحضر الفراخ. معايا هنا صدرين فراخ، انا كنت متبلاهم يا جماعة وشايلاهم متبلين. متبلين في مية بصل وملح وفلفل ومعلقة كاري ومعلقة بهارات فراخ. تمام كده. قطعتهم قطع شرايح صغيرة زي قطع الشاورما بالظبط. ومعايا طاسة احط فيها معلقة واحدة زيت وهنزل بالفراخ تستوي تماما وتاخد لحد ما المية اللي حواليها تنشف تماما وتاخد لي البصمة بتاعت الطاسة. في المرحلة دي هزود عليها معلقتين صوص باربيكيو، بيفرق معايا في الطعم. تمام كده. مش هتاخد معاكي 5 دقايق بالظبط. تمام. بقت الفراخ معايا جاهزة. دلوقتي هنعمل صوص البيتزا. معايا معلقتين صلصة، هنزل بيهم على معلقة زيت زيتون. تمام. وعليهم معلقتين كاتشب، وربع كوباية مية، ومعلقة سكر، وربع معلقة ملح، ونص معلقة زعتر. يا دوبك اول ما يغلو اول غلوة هطفي عليهم، وكده الصلصة معايا بقت جاهزة. معايا هنا التوبنج يا جماعة، طماطم وفلفل رومي وحار مقطعاهم مكعبات صغيرة، وكمان معايا زيتون اسود مخلي، وطبعا جبنة الموزاريلا. وبعد نص ساعة العجينة اختمرت وبقت تمام. هقسمها على نصين. تمام كده. ومعايا صواني البيتزا دهناها بفرشة زيت. هجيب النص الاول من العجينة وافرده على طول في الصينية، مش محتاج بقى فرد وشغل كتير. احطها على طول في الصينية وافردها، وهتبقى معاكي بالشكل ده. هجيب الشوكة واخرم فيها بالشكل ده علشان ما تنتفخش معايا. احنا حاطين خميرة وحاطين نشا وحاطين بيكنج باودر. تمام. بالشوكة بس هعمل كده في فتحات بسيطة قوي. دلوقتي هجيب الصلصة وهنزل بيها وافردها بالشكل ده. تمام كده. بعد كده هجيب الموزاريلا، احط اول طبقة من الموزاريلا بعد الصلصة، وبعد كده هجيب قطع الفراخ وارصها بالشكل ده، وبعد كده الطماطم والفلفل، واحط عليهم بعد كده معلقة زعتر على الوش. ريحة الزعتر بقى في الاخر دي بتدي يعني بتفحفح المكان كله. واخر حاجة الجبنة الموزاريلا على الوش. وطبعا معايا الفرن سخن جدا جدا، انا فاتحاه من ربع ساعة على درجة 200. هتاخد معاكي بالظبط 10 دقايق. كل انواع المعجنات يا جماعة فرنك لازم يكون سخن جدا جدا، وهتاخد معاكي اقصر وقت في الخبز. تمام.
هتاخد معاكي 10 دقايق بالظبط وهتبقى معاكي بالجمال ده. بجد هي من اطعم والذ العجائن اللي عملتها للبيتزا. جربوها وان شاء الله هتعجبكم. بألف هنا.